شكرا لجميع من شارك بالإجابات وأرسلها لنا على موقع. نذكر بالجوائز: الجائزة الأولى 100 ريال، ونظرا لتزايد المشاركين والإجابات التي وصلتنا على مواقع التواصل الاجتماعي قررنا أن نجعلها 20 طبق مشاوي حجم عائلي للفائزين 20 بعد الجائزة الأولى. بقي يومين لتلقي الإجابات. مساء الأربعاء آخر يوم لاستقبال الإجابات. يوم الخميس 8:00 ليلا بث مباشر وحي من موقعنا على الانستغرام بفرز الإجابات الصحيحة والجوائز.